بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في تتمة الفورماسيون ميكانيك سيستم اوتوماتيزي. دونك من بعد ما شفنا أول فيديو في الكور ديال ترانزستور، دابا غادي نبداو اكزرسيس نيميرو 1. دونك كيف ما عندكم ديما كنتعرفوا على المونتاج، ثم كنتراسيو لي كورون لي طونسيون، ابري كنقراو لي كيسيون كنفهمو مزيان، ثم كنبداو في لي سوليسيون. دونك كما كتشوفوا هذا هو المونتاج. عندي واحد ترانزستور ان بي ان، باش عرفتو ان بي ان حقاش عندي هاد السهم ديال لو كورون اي او هابط. دونك هذا ترانزستور ان بي ان، كنعرفو لو سونس ديال الكورون ايميتور. واضح؟ عندي هنا لو بوين ديال الكورون ايميتور، هنا لا باز وهنايا الكوليكتور. دونك هنا اون ريزيستونس ار سي لا فالور ديالها 1 كيلو اوم، عندنا لا ريزيستونس ار بي لا فالور ديالها 2 ميغا. Ça veut dire 2 fois 10 à la puissance 6. Donc, بالنسبة للدوني on a bêta égale 100. bêta قلنا هي لو غان. VPE égale 0,7. VPE هي la tension entre la base et l'émetteur. VCC égale 15 volts. Il y a tension de l'alimentation. Donc, première question, calculer le courant de base, le courant de collecteur, URC, la tension au bord de la résistance RC, et VCE, tension du transistor, et IE, le courant de l'émetteur. Donc on a les données. On a IC, IP, VPE, VCE, IRC, IRP. What? Par rapport à la deuxième question, pour une variation de bêta de 10%, calculer la variation du courant de l'émetteur. On conclut. On attaque la variation de l'ogain, la variation du courant de l'émetteur. Ou synthèse. On devrait نبداو بالسؤال الأول، وهذا السؤال يعني هو اللي غادي يخلينا نتمكنوا من الكالكيل ديال الترانزستور، لأن غادي مازال معنا بزاف ديال التمارين، ولكن هذا تقريبا هو لا باز باش نتعلموا نكالكيليو l'exercice ديال الترانزستور. دونك نبداو على بركة الله. On a première question, calculer le courant IP. IP هي هادي. دونك أنا غندير هاد المايل هادي. On a VPE plus كيف ما كنشوفو أن IP هابطة من لا ريزيستونس RP. دونك IP RP إيكال كوا؟ إيكال VCC. دونك باش غير من أجل التوضيح نوضح لكم المونتاج. هاد المونتاج ملي كيعطيك باغ اكزومبل RP وهنا RC، كيف ما كتشوفو هاد VCC هما في المونتاج كيعطيو لينا بحال هكا، ولكن نقدر ندير ليها بحال هكا. VCC دائما البليس كيكون غادي للمونتاج والموان ديالو كيكون غادي لاماس، وانني نقدر ندير لي ثاني بحال هكا. هادي هنايا RP وهنايا RC، هذا هو الترانزستور بليس الموان، هادي هي الVCC ديالي، ونقدر نجمعهم بجوج ونديهم لاماس. واضح؟ كيف ما بغيت بحال هكا، بغيت بحال هكا، بغيت بحال هكا. كاين اللي كيديروا لي النقطه VCC هنايا كيسحب كيتلف، ما كيعرفش يدير المايل. دونك المايل بحال ما ندير VPE وهنايا IRP. دونك اون VPE plus IRP égale quoi? Égale VCC. Donc VPE plus IPRP égale VCC. أنا كنقلب علاش؟ كنقلب على IP. Donc IP égale quoi? Égale VCC moins VPE sur RP. واضح؟ دونك كنا غير سامبليفينا المونتاج باش يبان لكم هاد المايل اللي درت هنايا. اون VPE plus RPEP égale VCC. دونك انا كنقلب على IP égale VCC moins VPE sur quoi? Sur RP. Donc VCC égale quoi? Égale 15 volts moins VPE égale 0,7 volts sur RP égale quoi? Égale 2 mégas. Il y a 2 fois 10 à la puissance 6. Donc on dit calculatrice. نتمنى تكون واضحة لكم. On a 15 moins 0,7
sur 2 fois 10 à la puissance 6. Donc égale 7,15 fois 10 à la puissance moins 6. Donc غتخرج ليا بالميكرو امبير. 7,15 ميكرو امبير. ميكرو امبير هي 10 أس ناقص 6 امبير. واضح؟ دونك من بعد ما خرجنا اي بي ici سهله باش نخرجوها. ديجا عرفنا رولاسيون في الفيديو الاول. on a ici égale quoi? égale bêta IP. Bêta égale quoi? égale 100 fois 7,15 microampères. Donc 7,15 fois 10 fois 100 égale 715 microampères. Donc من بعد ما خرجنا اي بي ici دابا نخرجو اي ار سي. IRC égale quoi? On va dire loi. Donc, on a I égale RC fois IC. RC égale 1 kg, il y a 1000 ohms fois IC, il y a 715 fois 10 à la puissance moins 6. Donc, on dit le calcul, on a 1000 fois 715 fois 10 à la puissance moins 6 égale quoi? Donc égale facile à 715 volts. Donc j'utilise صفر فاصلة 715. إلا ما كانش عندي شي خطأ لأن ار سي كتساوي 1 كيلو هي 1 أوم هي 1000 أوم. هنايا عندي 715 ميكرو هي 1 ناقص 6. دونك حسابو هذا مكاينش مشكل. اي ار سي هي خرجنا دابا بقات لينا في سي او. في سي او كذلك غادي نخرجها بالواد ماي. اون في سي او بلس اي ار سي ايكال في سي سي. دونك في سي او ايكال في سي سي موان اي ار سي. في سي سي ايكال كوا؟ ايكال 15 موان اي ار سي اللي هي خرجت هنايا 0,715. دونك غندير 15 موان 0,715 ايكال كوا؟ égale 14,28 volts. C'est VCE. D'abord, il y a le courant IE, le courant de l'émetteur. Le courant de l'émetteur, c'est déjà la relation de le cours. On a IE égale IC plus IP. IC déjà خرجناها. On a 715 microampères plus IP égale 7,15 microampères. Donc 715 plus 7,15 égale quoi? Égale 722,15 microampères. Donc بالنسبة la question 1 سالينا. دابا غادي نشوفو la question 2. Donc نعاودو نقراو la question 2 باش تفهمو مزيان. pour une variation de bêta. يعني الفارياسيون ديال لوغان. شنو هي بيتا؟ هو لوغان ديال الترانزستور. 10% يعني الفارياسيون ديال لوغان هو 10%. الكالكي لا فارياسيون كورون ديال ليميتور. الا كان عندنا الفارياسيون ديال لوغان كيساوي 10%، شحال كيساوي الفارياسيون ديال الكورون ديال الايميتور؟ واضح؟ اذا هذه مفهومه. حنا كنعرفوا بان دلتا بيتا سيغ بيتا ايكال 10%. هادشي اللي عطيني اللي هي 0,1. ودلتا بيتا شنو كتساوي؟ كتساوي لي بيتا بريم موان بيتا سيغ بيتا كتساوي 0,1. واضح؟ لكن دابا باش كنقلبو لا بيتا بريم باش نخرجو منها او بريم. دونك بيتا بريم ايكال بيتا فوا 0,1 بلس بيتا. بيتا كتساوي عندنا 100 فوا 0,1 بلس 100. دونك 100 فوا 0,1 كتساوي ليا 10 زائد 100 كتساوي ليا 110. دونك بيتا بريم ايكال 110. دونك لوغان اون 100 يونيتي. دابا حنا خرجنا بيتا بريم تري بيان. دابا واش كنقلبو لا فارياسيون ديال الكورون ايميتور. حنا كنعرفو بان اي او بريم ايكال كوا؟ ايكال اي سي بريم بلس اي بي بريم.
ici égale quoi? Égale bêta IP. Donc, il y a bêta prime fois IP prime plus IP prime égale IP prime 1 plus bêta prime. Très bien. Donc, حنا بيتا بريم ديجا عندنا. بالنسبة للكورون ديال لا باز راه ستابل ماشي فاريابل بحال الكورون ايميتور. حنا اللي فاريابل كنقلبوا عليه هو الكورون ديال الايميتور. دونك اي بي ما عندناش مشكل، راه هي اللي خرجنا في الاول، ما تغيرش ديال لا فالور ديالها. واضح؟ دونك دابا حنا غادي نخرجوا لا فالور ديال اي او بريم. اي بي ايغال كوا؟ ايغال 7.15 ميكرو امبير 1 بلس بيتا بريم اللي هي 110. دونك غادي نخرجوا la valeur ديالها. on a 7,15 fois 10 à la puissance moins 6 fois 111, parce que 110 plus 1 il y a 111. Donc E' égale 7,93 fois 10 à la puissance moins 4 ampères. ولا كتساوي صفر فاصلة 79 ملي امبير اللي بغيتو. اي او بريم. لكن دابا يلاه جبدنا اي او بريم، حنا باقي ما جبدناش لا فارياسيون. لا فارياسيون شنو هي؟ دونك اون دلتا او سيغ او شحال كتساوي؟ كتساوي ليا او بريم موان او سيغ او. او بريم شحال لقيناها؟ لقيناها 0,79 موان باغ اكزومبل هادي اي او، هادي دلتا اي او، فوالا اي او، هادي اي او بريم ناقص اي او. اي او شحال لقيناه هنايا؟ لقيناها 722,15. هادي ميلي امبير، ديزولي هنايا ناقص 722,15 fois 10 à la puissance moins 6 sur UE اللي هي 722,15 fois 10 à la puissance moins 6. وغادي كالكيل وغادي نكون لقيت لا فارياسيون دو كورون ايميتور. دونك on a 0,79 fois 10 à la puissance moins 3 moins 722,15 fois 10 à la puissance moins 6 sûrement 722,15 fois 10 à la puissance moins 6. donc تساوي ليا وعدد كبير بزاف، هو 9.39 وعدد صغير بزاف باردون 10 ناقص 14. دونك هادي هي دلتا اي او سيغ اي او. هادي هي لا فارياسيون ديال الكورون ديال الايميتور. دونك كيفما كتشوفو قالك بالنسبه للاي او شحال خرجت ليا هنا؟ هي خرجت ليا 722.15 ميكرو امبير، وهنا 0.36 في 10 أس ناقص 14. يعني الفارياسيون ديال الكورون تغيرات بزاف. ملي قال كنا كونكلير كنعرف بان ان فوا كتغير ليا بيتا كيتغير ليا حتى الكورون ديال الايميتور، كيتغير ليا الكورون ديال لاباز وديال الكوليكتور، كلشي كيتغير. يعني لو كورون نكتب لكم هنا كونكلير le courant IE dépend bêta. Si bêta change, le courant IE change et tous les grandeurs changent. دونك كنظن سالينا قريب التمرين، وكنظن بان الحساب كامل كان واضح. وردوا البال مع هاد لا فارياسيون راه كتقدر تسطا في ليكزامان في هاد الموديل ولا ليكزامان في هاد الباساج. حاولوا تخدموها وعقلوا ليها مزيان.
دونك نكون انتهينا من هذا التمرين اللي نتوقف عن الحد اللي نكون فيما بعد. ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.